الله وبركاته. دخلت العراق؟ الصبح 10. الساعة 10؟ 10:30. كان يدخلون هواي زوار؟ ايه وايد، من الصبح هني ماكو سيارة، السيارة قليل. سيارات ماكو. جريب ساعتين. بلى. تو دخلنا. بس ساعة. تو بس 12 دخلنا. ب 12. الجانب الايراني والعراقي؟ نعم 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 نعم. طيب اعداد الزوار هواي؟ هواية قعدتي، هواية قعدتي. شي رجعت، شي البارحة رجعت. قالوا الا كان المنفذ بعد ما ينفتح والزوار خل ترجع، ليش هيك؟ يعني خطايه هاي الزوار شنو يابا؟ ودوا سيايير ودوا امكانات للزوار، يقولوا لهم ما حد يعبر، ما حد له حق يعبر، يرجعون. احنا بزور دخلنا ليش؟ الله هيك ما يقبل. جاي الناس كلها مشايه قاعد تجي. ليش الناس مشايه؟ مشايه هواية قاعد تجي ناس. ساعة ساعة ونص على كيفنا نمشي ارتاحينا، ساعة ساعة ونص ما صار. والله ما تذكرت، ما توجهت الساعة. ربع ساعة من دخلت لمنفذ العراق. الايراني. بس لا الايراني مفتوح. اي مفتوح. بالوحدة ونص. مفتوح لا ولی ازدحام. آره مفتوح نه اما ازدحام.